استهزاء كبير وراه شكوك كثيرة. لماذا شكوك؟ لانك تشك. لماذا تشك هكا؟ طريقه التنفيذ تشك فيها. طريقه تنفيذ من؟ في زوج، تشاكويزي كاين اللي موراه برينو. علاه اللاعبين ما يضيعوش ركلات الترجيح؟ لا. باريزي يضيعوا. يضيع. طريقه نظن بلي حتى ممكن بالك ما وراه حتى شيء، ممكن لا. ولكن تخليك تشك، لانه شوف خاصة اللقطة تاع برينو لما يجي يقذف قبل خطوة ولا خطوتين من الكره، déjà بونو كان في الجهة اللي راح يسدد فيها. إيه، الحراس يونتيسيبي اظن. anticipé. يروح الحارس يخير y anticiper. الجهة ويروح قبل ما يسدد اللاعب. بونو ي anticiper قبل متر، قبل ما يتيري، عيب شوية. تراك تهضر وتقول لي الان بونو، هذا بونو، يعني حتى المنافس كي يشوف بونو الحارس المغربي في المرمى، يعني حارس كبير ومتخصص في صد ركلات الترجيح. شوف، لا، طريقه غريبة في صد الركله هذه، ولكن لو تلاحظ بونو طريقه la technique تاعو خاصة ضربه الجزاء، une technique واحدة حتى الدقيقة الاخرى باش يروح ويدير دائما double contact، يروح la droite و la gauche ويرجع، la gauche la droite ويرجع، دائما يدير هكذا. ولا اللقطتين الاولين نظن بلي دارهم ولا remarqué la technique، parce que كاين des fois ت remarquer la technique تاع le tireur، ال technique تاع ال gardien كيفاش. صح في الضربة تاع برينو نظن بلي بلا ما دار هكذا عفسه تاعو راح direct، la preuve راح بزاف ورجع لها. هذا يبين لك باللي السيد كان déjà على باله، بالك على باله بلي راح يتيري من تما، بالك قال له تاع نيجيريا من لو كان قال لي محلل شوف شوف. لو كان قال لي محلل اخر ربما نقول لا. لا لا، ما دام قال عمار عمور، هنا عمار عمور التسديده للظهير الايسر، يعني ركلة الجزاء هذه اللي شوف بالون. صدها بونو. شوف بالون وين راه برك، مازال ما وصلش، شوف بونو وين راه. مهم. راه متر، صح، encore pire لو كان تروح قبل le tir. تروح طيح بعد. تروح طيح باش تديها. ما طاحش. انا الناس اللي راهم يشوفوا فينا باش يفهموني اكثر، لاحظوا طريقه بونو في حراسة المرمى خاصة في ضربات الجزاء، وشوفوا لازم ديروا اسقاط عليها على ضربه الجزاء تاع برونو خاصه، يعرفوا واش راني ممكن راني. هذا ما كان، لذلك نظن باللي ضربه جزاء غريبة جدا. شاكويزي نظن باللي شاكويزي peut-être استهزأ بها بزاف، ومع gardien يروح دقيقة الاخرى، اسمع كلامي، يروح دقيقة الاخرى في les pénaltys، دقيقة الاخرى يروح في les pénaltys. راني نعاود ان في برينو راح قبل ما يروح، parce que بونو القوة تاعو وقتاش صح ممكن يتنبأ باللي راح تروح في جهه، ولكن يروح دائما دقيقة الاخرى، خاصة يتيري بالعقل، ويتيرو بالعقل دائما يشدها. شوف مع اسبانيا في la Coupe du Monde اللي فاتت تقريبا كيف كيف، مقابله مع الهلال اللي يديرهم الهلال السعودي دائما هكذا. لذلك نظن بلي حتى مع اشبيليا، حتى من كان مع الفرق اللي دارهم كاع، طريقه تصدوا لضربه الجزاء معينة عنده تخصه غير هو. قاسم.